اللي ما يبارطاجيش ان شاء الله تنوض له حبه في الوسمو. هذه واعرة، ردو كاع تبارطاجي. اخويا ما كنعرفوش الجزائر شناهي انا كاع نهائيا. خويا احشم روح. كنعرف المغرب اللي كاين. المغاربة كاع ما نحملوش ربهم. انا عندي انا امشي انت ومحمد السيس تاعك بليس امشي. هادشي حنا ما بغيتش تفهم لينا، حنا كاع ما دايرينهم في بالنا، ما معبرينهمش كانهم ما موجودينش اصلا. استغفر الله يا ربي، راح نكسر على الشيطان اللي بعبص فيك. هذا هما دايرينها في بالنا. انا بغيت نفهم هادي علاش فيما كتنوض كتدخل شي page فيسبوك ابسط مثال، انت مغربية كيدوروا لك المعيار، ما نحن اللي ما نعايروهم، ولكن باش تعرفهم قوم sauvage. مأدبينش داكشي اش كيديروا هكذا، دايرين في بالهم مسروطينش ليهم بالعربية، الحسد والسم والغيرة. نقطع ناكلها لك. حتى هما ما وصلوش داكشي حنا وصلنا ليه، باقيين مبتدئين، باقي العقلية رجعية. الشعب عليك الشعب محمد السادس. الظروف اللي عايشين فيها دابا ما حنايا مع الجزائر، هما اصلا حنا عقده ليهم من ايامات فاش دخل عليهم الحسن الثاني باقا عقده. انا راني مع تبون. هذيك ما تسرطاتش ليهم، علاش دخلنا لهم حتى الوران كاش منها وهادي وكذا، عمر كان نستعمروا ديالهم تماه. الصراحة تقال، هذه هي الهضرة اللي خصني نقول لك من الاخر. هذاك النيف اللي عندك هذاك، هذيك تيندا ولا قرمود ولا وشنو ما فهمتش. وحواجبك صاحبي، عندك واحد الحواجب راح يشغل شوي glace تاع بيكانتو تحسب frottoir. الجزائر وعامليني مشيت على ساعيه وعامليني معاملة سيئه. الله لا يردك. فيها ما يتشاف كاع، لا البوليس ولا المدنيين. شنو تاكل فيك انت يا ولا c'est quoi ال problème تاعك؟ حاب نضيع لك ولا c'est quoi ton truc؟ لا في l'hôtel كاع، في l'hôtel كاع قلت لهم فيقوني مع الفجر، ما بغاوش يفيقوا. قلت علاش نفيقوا؟ Got him. وهما كيحسدونا بعدا لحقاش حنا احسن منهم اصلا. كيشوفوا عندنا جوج بحوره وكيشوفوا عندنا بزاف الحوايج اللي l'avantage اللي فايتينهم. What? Bro, what are you talking about, man? وهادشي هما اصلا كي عندهم déjà عندهم مشاكل معنا حنا في المغرب ديما وعادي، وينساو الخير ديالنا، نساو الخير ديالنا اللي درنا معاهم حنايا ملي كانوا هما باقيين في الاستعمار وهادي. كما كان الجزائر من بكري اعداء ديالنا. كما كنقولوا الانسان كان الخير، الجزائر ديما كنكروا الخير. المغرب. ديما كنديروا معاهم مزيان وكنكروا الخير، ويبقاو ديما اعدائنا. اي شد روحك مليح. العدس. الضباع. زعتر. شوية شوية وانا حسبة الوالدية. هذا لو المغرب والجزائر اتحدوا. لا، لن يحدث أبدا، لن يحدث أبدا. ما تسمحش في عشقك. خويا احشم روح. تفضل احكي. الجيل هذا تاع دركا يعني تلقيها 15 16 هاي البزولة هاي الترمة. باش نعرف عبد القادر في تيك توك؟ معروف باكل الدجاج والسلطة. ايش استفدت انت من هذا السؤال؟ جو غالي بس عبد القادر. مالك اختي معذبة راسك بالحواجب وانا قصيصره وانا ما عنديش الصدر. ما يهمنيش شحال يسوى، ما يهمنيش شحال يسوى، انا يا شوف اكلتي المفضلة دجاج مشوي بالشلاضه. احرجتنا على ايش استفادت؟ وزارة الثقافة تنذر وتتقدم بإنذار قضائي لشركة أديداس بسبب استعمالها لرموز من التاريخ المغربي على أقمصة المنتخب الجزائري. كامل كما تلقوا في طلعوا كارو تلبونا، ناكلوا تلبونا، نلبسوا تلبونا، اتهبسوا كاع. كم بنتي غير خير. هيا يما la constipation، la constipation قتلتنا قتلتنا. زيادة على la constipation زادنا les gaz والكولون، رانا في حالة من الكبير للصغير. إما لا ما ينفعكم غير لاكتوفيبر. لاكتوفيبر وشنو هذا يما؟ ايه لاكتوفيبر ضربه ضربه la constipation. تشرب une dose مع كاس كبير تاع الماء ما تهمنيش عقلك، ينحيلك tout de suite la constipation، وبزياده ينحيلك كل مشاكل les gaz والكولون. موناليزا بالي موناليزا كوف كاس وشنو؟ كاد كاس مكعب. شون يماك c'est bon هكذا. ادي خبزي يا ودي اسمع. معليش يا ولد القحبة، معليش معليش يا عطاي معليش. لوح لك راكب يا عطاي لوح. تحرج جوش جيت تحرش على الزبي ما نحلبكش، راك شايف؟ وانت خرا، انت ماشي بنادم، انت خرا خرا، انت على بالك. تفضل احكي. بسم الله الحمد لله. صلي على دين محمد خل ما نجبدهولك. يا حمري كازورو اذا قنبيطه طلق روحك صاحبي. او ربك حبس حبس حبس. دابا شنو كيقول العلم؟ العلم كيقول لاش ان هنا العافية غادي تشعل. صافي ها انتم ها تناخذوا قال لك اسيدي شوية ديال الرغوه. هادشي ما ولاوش ليا في الفيديو الاصدقاء. mais اختي ماشي كيما ليك دايرة انت في راسك خويا العزيز، باش تفهم برك، راك فاهم؟ ماشي عيب تكون عندك اختك على بالك، ça fait plaisir تكون عندك طفله اختك، كاين عباد ما عندهم. شوفوا la magique، شوفوا غنقيها بلا من هاكرمان.